اللهم اجعلني في رمضان من المستغفرين التائبين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. السلام عليكم، مساء الخير، مساء الأنوار، مساء الفل. اهلا وسهلا بكم بالاصدقاء بالاحباب. ان شاء الله la vidéo تاعي يوصلكم وانتم في احسن حال، وكالعادة والعوايد وكما ولفتو ولفتكم طلة جديدة من طلب الاخت حنيفه. حنيفة حبيبتي، طلبتي مني باش نحط لك كامل طاولات رمضان هذا العام. شرحت لك par téléphone السبب اللي خلاني هذا العام تقريبا يعني ما درتش ديكور كيما زمان. تقدري ترجعي لكاع les vidéos تاعي القدم، راح تلقاي des tables ولا تلقاي ديكور ما شاء الله تبارك الرحمن. كامل les tables تاعي اناقة وجمال وبساطة والوان. Voilà، هاد العام انا قلت لك تقريبا ما درت والو. اما الاكل هاد العام j'ai décidé تاني ما نحطش بحكم انني ما نطيبش. يعني الناس اللي يطيبوا en direct وينعتوا الطياب تاعهم، هادوك اكيد عندهم le droit ينعتوا la table. انا هاد العام مش راح نصور الطياب تاعي، يعني مش راح نصور الماكلة فوق الطابله. الحاجة الوحيدة اللي قدرت درت واحد الفيديو صغير، هذا تاع الثاني deuxième jour تاع رمضان. كان فيديو صغير وراح تلاحظي انه معاود plusieurs fois. فيلميت la table تاع troisième jour. ان شاء الله وباذن الله اذا عطاني ربي القوة والصحة والراحة رايحة نحاول ندير les tables كيما مالفا بالديكور مشبحين برك ما فيهمش الماكله. Voilà، قدرك عزيز وغالي عندي حنيفة حبيبتي. ان شاء الله يا ربي رغم بساطة الطاولة تعجبك. كاين تغيير بسيط بين تاع البارح واليوم، هو غير تغيير تاع la nappe، le service، les couverts، واكيد الالوان ديما موجوده. اما هذاك التشباح تاع الديكور تاع كيف نطبقوا les serviettes وهادو كامل ما درتهمش هاد العام، لكن نحاول نديرهم ان شاء الله اذا حب ربي. عندي فيديو تاع troisième jour مسجل تاني راح نحطو كيما راه هكا simple. Après on verra حنيفة اذا قدرت. اكي عارفه عندي problème de santé هاد العام. الامتحانات كي غير وين خلصنا هذا وين دينا عطله، يعني تعبانين vraiment. Toujours نقول لكم n'hésitez pas de vous abonner. نقول الاخوة والاخوات شكرا لحضوركم سواء في les vidéos سواء في les lives. صحة فطوركم وصحة سحوركم، رمضان كريم، اللهم اغفر لنا ولكم وللجميع، والسلام عليكم، à bientôt ان شاء الله.